بالعافية على قلبكم. اضربوا. هاي chicken. بعد شعري. صحتين على قلبكم. مرحبا مرحبا. هلا. اسألونا سؤال. اسألونا سؤال. الله يوفقكم. الكل قاعد يقول صحة صحة. هاي من عين ما بعرف مين. مرحبا، أنا من العراق وبحبك كثير، ونحن بنحبك. تعال شوف مين في بال live. لا امبلا أنا بدي أشوف مين في بال live. أنا بدي أشوف. ما بدي أشوف شنو. إيش؟ هيك. إيه ولا أنا. هاي. قولوا لنا سؤال. خلص فهمنا. عقلكم. غني، أنا بغني. عقلبكم. ما تحكي بهالطريقة. عقلبهم. خلص حرام، كذا مرة عم يكتبوا صح صح صح. شو عم تاكلوا؟ ماكدونالدز. أنا عم آكل chicken burger سلطة. سلوا حالهم نسيانين ورا. مش حتعملي أغنية يا نارين؟ لا. أنا بدي أعمل، قولي لهم. سدرة بدها. سدرة عن قريب. هلا يلا. أنا حترجع على السويد الأسبوع الجاي. أنا راجعة. أنا حأرجع بعد أسبوعين. شو كذابة. وين بيروح الأكل اللي بتاكلوه؟ هاي خالته. والله بالجيم. خالته مين؟ فكري. ما بعرف وين عم يروح، أنا بدي اسمه بس ما عم بقدر اسمه. أنا زايدة كيليين، كيلوين. نارين مين مزعج؟ أكثر أنا ولا أكثر؟ شيرين. لا والله. اسألوني أسئلة، أنا بحب أسأل أسئلة. ماما ما عندكم بيت تفتحوا live فيه؟ مين كسب؟ بتعرفوا شو؟ نطلع بالسيارة وبنسوق مشوار طويل فمنمل، بدنا نحكي مع حدا، ما عندنا حدا نحكي معه، فبنفتح live. حاسة اللايفات صايرين نحن خطيرين على الانستغرام. ماما جوا ال live؟ ها؟ wow في 40,000 حدا. ماما عم يعذبوني. ليش دائما بالسيارة؟ والله ما عندنا بيت. hi بابا. hi بابا بال live، I miss you. كأنه قدامنا ال car wash عم يطلعوا علينا. كأنه أنا عم آكل بوحشية وعيب على ال live، لازم أكون اتيكيت. ايه تعال شوف مين في بال live. تحرم. ايه بس بدك شوي. يلا شو بدك؟ شو بدك ناري؟ شو بدك انت؟ شو بدك؟ رح شو بده؟ رح انشر بكره صورة خطيرة على الانستغرام. لا عن جد؟ ايه رح اكره. لا بقلدوكي. لا والله. مين بيزعل بسرعة؟ سيدرا. ياي ما عرفت اقرا السؤال. بابا ليش زعلان من نارين؟ سيدرا حبيبة ماما هي وبس. الباقي كله خس. بابا رح يطالع فضيحنا البس شكله. ايه مين بده ماما وبابا يرجعوا على دبي؟ الاكل. طيب بعد شوي، بعد شيرين بعدي. صوتكم مزعج. thank you. مين أكثر وحدة تاكل؟ شيرين. لا. عندي لعبة، هن يقولوا نحن بنقشر بطاطا. المفروض بكره نزل لكم فيديو بس لسه ماني مصورته، لازم اروح على البيت صور. ما فيني اقول لك بس سر زمان مخبيته، صار وقت تعرفوا. ياي حدا رح تروحي على المالديف؟ no. على بالي. انا بحس على بالي وقف على بالي على بالي يا شو مشتاق علي تحكي وعلي صاير بي شو مغير احوالي، بعرف ما تبان علي، علموني عتابي في مش هيدا اللي قلبه حاسس. وانا شو بقول؟ وانا صوتي حالي مشي الحال. هاي باسكال اللي بدها ابني شارع وعم يطلع وعم ايه اللي بدها ابني شارع وعم تطلبه مني، اهلا وسهلا بنحكي فيها. على فكرة ماما عم بتدس حبيبه شيرو اللي هي بال live. شيرو ما عنده حبيبه. شيرو ما عنده حبيبه؟ لا. صح. والله. اخوي شيرو single، فعن جد تواصلوا مع ماما. كنا نفتح live بس بنجيب ام العيد. ماما الخرج خرج وانا هيك برايي. انا رح اعمل عملية. مو مبينة ليش؟ كرة طرشوا طرشون. لا رقم شيرو. يلا عيب عيب، انضبوا انضبوا. متى رح يجي ابوك على دبي؟ ان شاء الله بعتوا لي ال CV لشيرو، يا بعتوا لي ال CV لام شيرو. لازم انتم تبعتوا CV كم لحتى نحن نبعته لشيرو. خالته please قولوا او follow follow، ما عم اشوف. بحط على رسالة 20. خلي قمر يبين صدورتي. ايه امي. hi ماما. ايه لانه ما شاء الله راسهم قد جرة هالجوز. جوز ولا لوز؟ كيفك نارو؟ ولا مرة حدا رد علي بالبث المباشر. اي هلا الواحد اللي views على ال live اريد الحوت بيزو. ما بفهم فيهم. هاي انا طفشان، مش عارف اما اطلع من البث. لا انت ما عندك شغله وعامله غير تدخل على البثوث. اطلع شكرا بحالنا. ايه عم ناكل يعني، وعندنا حكي خاص مع الهي. هاي إلي على فكرة. اخ انا تقويم من طلع من محله. yummy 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 yummy. إيه خلص، شو رايكم تروحوا لعند ماما؟ وخلي ماما تفتح لكم بث مباشر. ماما افتحي live. انا هيك برايي. اسامة شبه وجودنا وعدمه نفس الشيء لانه اسالونا سؤال. بنات معي نكاشات السنان اذا بدكم. ايه شكرا ام السوس. او على السويد. اشتقنا للسويد. انا بدي سويد، بتعرفي لما برجع درس بدي ارجع على السويد. مين تتوقعوا تتزوج بالاول؟ انا. انا حاتزوج ب 2022. لا شو واحد 2022. انا بحس لانه عنا ال content مات، فلازم اول فستان عروس لبست الخاتم، اخترنا صالة، اخترنا اكل. شو يعني انتو army؟ army شو يعني؟ شو مثل جيش army؟ لا, لا. شكله انمي او شيء او K-pop. K-pop army، army يعني جيش عساكر. شو بتحسوا العمر المناسب للزواج؟ أسامة bye. أنا طفشت حر. روح الله يوفقك، ما تروح please، ما تروح. no please خليك بال live. no no روح. اختنقت. المهم شو بتحسوا مين أكثر وحدة تحب النوم؟ أنا. مين أكثر وحدة بتحب تحط make up؟ أنا. شيرين كم وزنك؟ 49. بس عطولي ما مبين الحمد لله. ايه أنجلينا جولي مهكرة الطول. wait wait، مين بحب النوم؟ مين بحب النوم؟ أنا. كل وانا أطول وحدة فيك والحلو. فرق بيني وبينك انت 100 160. no أنا 163. 3 هيك هيك يعني هيك هيك هيك. شايفة شايفة شايفة؟ شو ما جاوبت على سؤالي. امتى العمر المناسب للجواز؟ نارين اعطونا محاضرة. شو عم تصير معه؟ شعب؟ لا. شو؟ جالابينيو هاي. في محارم؟ ايه ايه ايه، بتموتي اذا ما بتاخذي محارم، بتموتي. خذي. ماما سمعتي؟ 23 25، انا برايي 25. كم طول سدرة؟ 180 شبر. الشغلة مو على طول، الشغلة على القامة. شو يعني؟ ما فهمت. الشغلة مو على طول، الشغلة على القامة، يعني على الطول. شو صار؟ 90 سنة، هذا أنسب عمر. wow ما شاء الله. خلص عادي ما تزوج please، يعني please رامز، مين حياخذك عمرك 90 سنة؟ إلا إذا معك شي سيء. شيرين نفس تصرفات. شو؟ الله لا يشبه حدا بشيرين، شكل تصرفاتي. ايه شو برجكم؟ انا برجي الدلو. اذا حدا بيعرف شي عن الدلو. انا برجي الحمل، لانه بيقولوا الدلو ما عنده احاسيس و ايه ما انه وجبة BTS no ما لقينا منها. انا ما بحب BTS، انا رجعت، انا رجعت يا اخي يا اسامة. ماما شو بدك؟ لانه ناقصك سيارة ما شاء الله عنا معبى سيارات لانه ماما خلص كلي خدي خلص والله ما عم حس. لا اله الا الله. شو بتقولوا بعد الاكل يا بنات؟ بنات شو بتقولوا بعد الاكل؟ الحمد لله. بدنا كمان. طعمتنا من خيرك ما تحرجنا لحدا غيرك. حبيت. wow سدرة. سلام سكوب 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 بعدين شو spicy spicy. صورتها سناب. حاج سيارة وبتكفي. بدك؟ أنا ما بدي. شو بدك شو؟ نكش سناب. امتى فيديو جديد؟ بكرة فيديو جديد. أنا بعد شهر. بركي عم تسألني إلي. لا بس ما صورت لسه، المفروض روح صور. مرحبا خالتو كيفك؟ هاي ابوس اللي بيفهم صدق. شيروان. هاي شيروان. أنا لين في أحمر؟ لين في أصغر من ألفك؟ من التان. عملي كأنه أنفي أصغر من ألفك؟ إيه إيه أنت أطول مني وأنفك أصغر مني وكل شيء كل شيء كله كله. لا عمول أنا طول منك، أنا تمسخرتي علي إنه أنا طويلة، وأنا ما بحب إنه حدا يتمسخر عني. اسألوني سؤال. بسام بيقول لك رح يصير لك الحوت الأزرق. ايه. أنا شو عم آكل؟ صرنا مو مبينة. شو بك نارين؟ صدرة مو مبينة. ايه. أنا شيرين ما عم تاكل أبدا، أنا سلخت لك همبرجر، سلختها هيك وأكلتها خلصت. بس شكلك ما كنت بال live. اسألوني سؤال. اسألني سؤال. أنا فكرة. Do you know Kurdish? عارف؟ سألنا سؤال. هاي سيليا. سأليني مبين عمري 15. بس يعني ما فهمت وين السؤال. قديش وزنك؟ ما دخلكم. لا وزني 48. ترى رحت ورجعت والبرجر بإيد نارين نفس الحجم. ايه نارين حليانة على الحب. شو يعني؟ شو يعني؟ هاد سيف صفدي. تشبه امك. انا عم اشبه بابا. ما بتحسي هيك؟ انا برايي لازم نحرك كانه عندنا ابوي كتير cute. والله بدك منه مصاري مو؟ لا. حابش كثير كثير يعني. استاذة نارين. اوه استاذ عمر، اهلا وسهلا. اهلا وسهلا فيك. فيك هنا. نفس المحل ما تركنا عم ناكل. ليح ما حدا يسمعني. شو قلتي؟ ما بعرف بالغلط. شو قلتي؟ بالغلط قلت. قولي لي قولي لي. انا ما بدي اشتري. قومي شوقي محل. شو طلبتوا؟ قومي شوقي يلا. يلا. هلو اخواتي بتعرفوا كثير بايخين. اهلين اهلين، والله كنت عم اقول انا بحبكم. نارو على اساس عم تروحي على الجيم، ما دخلكم. no no نارين. هسه شيرين حتسوق لانه انا تعبانة. مين اللي وراكي؟ شبح. كم مرة رحت على السعودية؟ بصراحة ولا مرة رحنا على السعودية. انا رحت على الرياض. بتعرف لوين بدي اروح؟ بدي اروح على ابو ظبي. بس شو كان برد، شو كان برد. انا عايشة بالسويد، درجة الحرارة بالسويد ناقص بتصير 20 25. عمري ما حسيت انه عظامي حتنكسر من البرد الا لما حسيت بالسعودية كثير برد. اول ما وصلت لهونيك قالوا لي ممكن نعرف لمين عم تتصلي مشان ما تجيبي فينا العيد. اندي اندي شوفي عم تصبي. المهم اول ما وصلت قالوا لي live ما تجيبي امي. المهم خلص قصة كثير طويلة ما بدي احكي. شو هذا؟ شو انك انت بردانة بالسعودية؟ no قالوا لي اول ما وصلت انه انا كنت عم اقول انه إيه محمود، شوفي محمود محمود. مين محمود؟ فرجينا الكلب. هاد محمود، هاد محمود، هاد محمود. ايه هاد قطة للصياد. هلا كل محمود بال live بياخذ على خاطره، والله ما قصدنا. نارين ليش انت حلوة؟ لانه انا اختها. شو هاد مثلا شو الجواب؟ كم الساعة عندكم؟ 1:50. حرك كأنه ممكن نشيل الأكل. يلا نحرك. okay قومي عن جد حالك بدك تسوقي، يلا طيري يلا قومي. امي ما هم اسوق. ماما شيرين ما حتسوق، انا حسوق. مع انه بعرف اسوق بس ما حدا بده ياني يسوق لانه ما بعرف. شو شايفتيني انا القنصلية؟ يلا قومي. okay جد بنروح، وجد يعطيكم العافية ونحن بنحبكم، وان شاء الله بنرجع لكم ب live اقوى. يلا قومي. خيرين انا عم اسوق والله هبه. حابين تيجوا؟ اي والله ما فيني حل سوق. تخيلي انا اسوق. خلوا شيرين تسوق. هدول شكلهم hater. Hi بيكي. Hello. اعملوا live بالبيت. No عنا مستحيل البيت. اليوم تخانقنا وجلال ضب شنطايته بده جلال على الاساس بكره بده يرجع على جلال على السويد، بس وتقاتل يعني مع شيرو، فما حنخليه الحمد لله. No والله جلال وشيرو تخانقوا و شو اسمه؟ شفتيها؟ شفتيها؟ شفتيها صح؟ لا. وقفي بتجي وحدة ثانية. Men i så fall يعني min biljett är 3 augusti. Guys ما عجبنا العين. جبنا العيد. هاي سارة. جلال زي المسلسلات التركية، اضرب. هندي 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 هالشب. بدلي هاي احطي من هون please. سادرة. okay نحن بدنا نروح، لازم نروح على البيت و hi guys. oh my God. والله comment. okay so انا حسوق، لازم نروح على البيت لانه okay يلا شيرين bye bye. شوفي في بال live كانه عبد الله كتب hi، ما قريتها صارت. احنا مناح، how are you؟ مين؟ عبد الله. مين عبد الله؟ عبد الله بودو بودي بودي زوزو. Ge mig, ge mig, ge mig, ge mig. Jag ska säga till honom, hallå, är ni fortfarande live, Sherin? yes سيدرا، yes نحن live وانت سيدرا حتجيبي بدها أم تحكي العيد. حكي. إذا بتريدي. سيدرا بدها تحكي حكي gossip gossip سيدرا. لا تحكي بالسويدي، في عالم تفهم سويدي بالبس. ما بدي احكي شيء عني. Hallå, säg- gossip gossip. كردي، في عالم كردية بالبس. لا ما تصير دوسي لا الله اخرته. اتوقع it's fine, I can go. Hon hade smsat mig. It's fine. Och bara, gott. نقطع على الخرطوم. نارين داست على خرطوم يا حرام. قلت مليون مرة. خلينا نركز على الطريق، ما بدنا يصير معنا شيء، وبدنا نلاقي هلا ال GPS حتى نعرف يلا. نوصل البيت. بنحبكم بحبكم كثير. كثير، bye bye.